السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. يوجد مساحة الشكل الرباعي كما نرى أمامنا هنا. في شكل رباعي موجود معانا، الأضلاع كلها معلومة، معلوم هنا من أسفل، هنا 6 سنتي، هنا 5 سنتي. ولاحظ هذه ليست على استقامة، ليست عمودية كما نرى أمامنا، في ميلان، لذلك مرسوم على شبكة تربيعية عشان نشوف الفرق. نفس الشيء هذا الضلع، نفس الشيء، ليس في هنا في فرق هنا عن الضلع، عن السطر الشبكة التربيعية. هنا طوله 3 سنتي، هنا 6 سنتي، وفي زاوية موجودة في الداخل طول قياسها 60 درجة. المطلوب إيجاد مساحة هذا الشكل. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل، في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا في البداية هنبتدي إن احنا نضع الأحرف. هنا A، هنا B، هنا C، هنا D. هنبتدي ان احنا نصل بي دي. هنا هنصل بي دي كما نرى امامنا. فبالتالي حصلنا على مثلثين، في مثلثين موجودين في الشكل، ومساحة. طبعا الشكل ككل، الشكل الرباعي عبارة عن مجموع مساحتين للمثلثين، فطبعا لابد من التركيز في مساحات المثلث. ازاي ان احنا نوجد مساحة مثلث؟ طبعا هذا ليست قائم الزاوية، نكون ملاحظين ولا نوهت في البداية. طيب هنا نبتدي. طبعا الضلع ده بيساوي الضلع ده، هنا 6 وهنا 6، يعني أفهم من كده إن المثلث اللي موجود معايا ده بيكون مثلث متساوي إيه؟ متساوي الساقين. فبالتالي بس في البداية نبتدي إن إحنا ننوه على إن زاوية، هنا زاوية A B D بتساوي زاوية A D B، بتساوي هنا معاك 180 درجة، مجموع قياسات زوايا المثلث ناقص الزاوية اللي موجودة معايا 60 درجة، بنقسمها على الاتنين لأن ده مثلث متساوي الساقين. فبالتالي هيكون معايا الناتج 60 درجة. يعني أفهم من كده هنا إن الزاوية دي هتكون 60 درجة، وهنا أيضا هتكون 60 درجة. فبالتالي طلع لي إن المثلث ده ماله؟ مثلث متساوي الأضلاع، يعني المثلث A B D متساوي الأضلاع. مثلث يعني إذا الضلع ده هيكون هو كمان إيه؟ 6 سنتي متر، لأن الزوايا طبعا كلها طلعت إيه؟ متساوية في القياس. وبالتالي عندنا هنا إن البي دي بتساوي A B بتساوي A D بتساوي 6 سنتي متر. طيب عندك هنا مساحة الشكل الموجود معايا الرباعي اللي هو A B C D، ده بيساوي ايه؟ مساحة المثلث A B D زائد مساحة مثلث B C D. الشكل الرباعي بيساوي مساحة المثلثين المتواجدين معانا. طيب هنا هنبتدي ان احنا نشوف مع بعض مساحة المثلث. يبقى هنا هناخد مساحة المثلث هنا A B D. A B D هذا المثلث اللي هو متساوي الأضلاع اللي فيه كل زاوية من زواياه 60 درجة. ازاي ان انا اوجد مساحته؟ هنقول هنا بتساوي ايه؟ نصف A B، نصف A B مضروب في A D ساين 60. ساين ايه؟ ساين 60 درجة. يعني هنا بيساوي النصف اهو، A B اللي هو كام؟ 6، نص في 6 في 6 أيضا في الساين 60، يعني في جذر 3 على الاتنين. طبعا باختصار الكلام ده، دي على الاتنين فعل واحد، هنا الثلاثة. هيكون الناتج هنا معايا وطبعا دي اختصر برضو، ده على الاتنين فعل واحد، وهنا دي 3 في 3 ب9 جذر كام؟ 9 جذر 3. دي مساحة مين؟ المثلث A B D. المساحة دي سنتيمتر ايه؟ مربع. طيب تعالى ما نجيب مساحة المثلث اللي موجود معايا التاني ده. ازاي ان احنا نوجده؟ اللي هو مثلث
ده طبعا ده مش مثلث طبعا زي ما اتفقنا، مش قائم. طب ونوجده ازاي؟ اضلاعه التلاتة معلومة. طالما اضلاعه التلاتة معلومة بقت الامور بقت سهلة شوية. ازاي؟ فبنجيبها ازاي؟ ان هنا مساحة المثلث بتساوي، هنا ناخد الجذر التربيعي لبي مضروبة في بي ناقص A في بي ناقص البي في بي ناقص السي. امال ايه حكاية البي دي؟ حكاية البي ايه؟ البي ده عبارة عن، هنا البي بتساوي A زائد B زائد C على الاتنين. طيب يعني بتساوي كام؟ بتساوي هنا الأضلاع بتاعتي اللي موجودة، هنا عندك دي، هنا دي A وهنا دي B وهنا دي A C، يبقى هنا 3 زائد 5 زائد الستة على الاتنين، يعني هتساوي 7. يبقى إذا البي طلع معايا قيمتها كام؟ قيمتها 7. فابتدي أروح وأعوض عن القيمة بتاعتها هنا. فبالتالي هيكون معاك مساحة المثلث هنا، المثلث بي سي دي بتساوي، بتاخد الجذر التربيعي هنا معاك البي بكام؟ ب7. 7 مضروبة في كام؟ 7 مضروبة في 7 ناقص الايه؟ 7 ناقص التلاتة. جميل قوي. في مضروبة في كام؟ 7 ناقص الخمسة اللي هي البي. في مضروبة في كام؟ 7 ناقص الستة. طيب نبتدي ان احنا نشوف برضو النواتج دي. هتكون بتساوي هنا معايا، بتاخد الجذر التربيعي هنا يبقى هنا 7 في كام؟ 7 ناقص 3 يعني 4 في 7 ناقص 5 يعني 2 في 7 ناقص 6 يعني 1. فبالتالي هنا دي بتساوي معايا اهو، يبقى بتساوي هنا 2 جذر كام؟ جذر 14 سنتيمتر مربع. أصبح معاك هنا دي كمان أدي 2 جذر 14 سنتيمتر مربع. لو جمعنا المساحتين مع بعض هيدينا إيه؟ يبقى إذا مساحة هنا، يبقى نقول له هنا مساحة الشكل بتاعنا الرباعي اللي هو A B C D بتساوي 9 جذر 3 أهي المساحة دي اللي احنا جبناها من قبل، زائد كام؟ 2 جذر كام؟ جذر 14. طيب ان احنا نشوفهم تقريبية، هتكون نسبة ايه تقريبية؟ بتساوي كام؟ 23 سنتي متر مربع، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.